Hi guys، مرحبا بكم في فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم كما كتشوفوا في العنوان هو المفاجأة اللي دار ليا الزوج ديالي في عيد ميلادي، وهذه هي الحلوة اللي وجدت ليا في مفاجأة لعيد ميلادي. وهاد الطورطة اللي كنت انا وجدت باش نتشاركها مع العائلة، احتفلت بها مع العائلة كلها. صافي هنايا في العشية كنت مشيت لدارنا، وهذا مارشميلو خداتو ليا اختي حيت كيعجبني بزاف، هو وشيبس صراحة كيعجبني بزاف وخداتهم ليا. وانا كنتوشي تحت هاد الطرصه هادي ديال الحامض، جوج ديال وحده ديال الحامض وحده ديال الفرامبواز. جات زوينة تبارك الله عليها. وهذه ديال الفرامبواز، انا عجبتني الفرامبواز بزاف حيت ما كيعجبنيش الحامض، ما كيعجبنيش النكهة ديال الحامض، عجبتني النكهة ديال الفرامبواز. بهاد المناسبة كنقول شكرا بزاف. وهكا داز العيد ميلاد ديالي وصلتو حتى لهنا. كنتمنى انكم تشتركوا عندي في القناة وتفعلوا زر الجرس، والسلام عليكم.